السلام عليكم خوتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى الف خير. اليوم قررت انني غنشارك معكم واحد الحاجه اللي كنديرها او تعلمتها او كيديروها بزاف الناس، ولاحظت ان عاوتاني بزاف ما كيبغوش يشاركوها مع المتتبعين ديالهم. انا قلت علاش لا، اي حاجه نشاركها معكم، واللي هي كيفاش غنجبدوا الكلمات المفتاحيه او التاج. يعني هما واحد الكلمات اللي بيهم كيوصل الفيديو ديالكم كيشوفوه الناس بزاف، او يعني البشر الا كتب شي حاجه في السيرش او في الريشيرش كيطلع ليه الفيديو ديالك باش بهاد الكلمات المفتاحيه او الكيوردز او تاج. حنا غنشوفوا باش تقريبا 3 طرق او هذا المهم اللي كيفاش غتجبدوا بهم هذوك الكلمات المفتاحيه. ويعني الصراحه انا مبغيش نبخل عليكم بهذه، حيت هي الاساسيه فاش يطلع لكم الفيديو ديالكم في المشاهده وفي يعني يدخلوا ليه متتبعين كتار. المهم دابا حنا غنشوفوا الطريقه، وكيف العاده ما تبخلوش عليا بالاشتراك والضغط على زر اللايك وتفعيل الجرس باش اي فيديو ان شاء الله نلوح لكم يوصلكم. ودابا ندوزو الطريقه الاولى. الطريقه الاولى اللي غنبداو بها نبحثوا على الكيوردز او الكلمات المفتاحيه او التاجز هي جوجل. غنكتبوا، غنجيو هنا غنكتبوا كيورد تول، صافي كنكتبوها كيخرج لينا هاد الاولى، كنوركوا عليها، كنتسناو شويه على ما يخرج لينا هاد الموقع، سواء نديرو في البيسي او نديرو في التليفون ماشي مشكل. غنجيو هنا كنوركوا على هنا الفوقانيه اش كيخرج لينا. كاين جوجل، كاين اليوتيوب، كاين بزاف فين بغينا زعما نبحثوه. حنا غنديرو اليوتيوب. مني غنديرو اليوتيوب غنختاروا اللغه اللي بغينا. حنا غنديرو مثلا درنا العربيه، صافي مني كتبنا العربيه هنا غنشوفوا الكلمه اللي بغينا نبحثوا عليها. مثلا انا كندير الطبخ وصوبت واحد كيكه، يعني انا بغيت الكلمات المفتاحيه اللي غندير في التاجز في استوديو اليوتيوب لتحت. شنو هما الكلمات اللي غندير انا تما؟ غنجي هنا غنكتب كيكه مثلا، غنكتبها غندير سيرش، غنتسنى واحد شويه، غنتسنى نشوفوا الكلمات اللي غيخرج لينا هذا الموقع. هنا في هذا الموقع اشنو غيخرج لينا؟ غنتسناو هو اللودين، صافي هو من يتلاوده خرجوا لينا هاد الكلمات. اما كيكه سهله، كيكه عاديه، كيكه هادي. المهم شوفوا نتوما اش بغيتو تكتبوا، ماشي غديروا عاوتاني كلشي. غتشوفي مثلا هنا كيكه سهله نديروا لها هكا. نشوفوا مثلا وانا دايرها بالشكلاط غندير كيكه بالشكلاط، وما درتش فيها مثلا ودرت فيها حتى الليمون نديروا الليمون. بزاف كتختاري داكشي اللي انت اصلا دايره في هذيك الكيكه. مثلا انت دايره فيها البيض ما غديريش كيكه بدون بيض. المهم غتختاري ديري كوبي، وغتمشي فين؟ غتمشي لاستوديو اليوتيوب. صافي مني كنمشيو لاستوديو اليوتيوب راكم عارفين لتحت كاينه الطاق، كنديروا لهم كولي، صافي راه تما كيدخلوا. هذه الطريقه الاولى. وغندوزو للطريقه الثانيه. الطريقه الثانيه كيف ما قلت لكم هي كذلك جوجل. غنجيو لجوجل غنكتبوا نيشان كيكه، كنكتبوا كيكه حيت دابا حنا دايره لكم غير مثال. نتوما غديروا شوفوا المحتوى ديال القناه ديالكم كيف داير، غتكتبوا العنوان ديال المحتوى تاع القناه ديالكم. درنا كيكه غنديروا السيرش، صافي كنديروا بحث، كنهبطوا لتحت كاع لتحت، هما كيخرجوا لينا هاد الكلمات. هادو غنهزوهم غنكتبوهم في الطاق. يعني الطاق فين كيكون قلنا في الاستوديو اليوتيوب لتحت، ملي كنديروا الصوره المصغره كنهبطوا لتحت كاع مكتوبه الطاق كنكتبوا فيها هادو. مثلا انا هادو ما قدونيش، بغيت نزيد غنوريك مثلا على الاولى على طريقه عمل كيكه، غنوريك عليها وغنعاود عاوتاني نهبط لتحت. من كنهبط هما هادو غنكتبهم في الطاق. غنكتب طريقه عمل كيكه اسفنجيه، طريقه عمل كيكه الهشه، وهكذا كنكتبوا هادو. عاوتاني بغيت نزيد كنبقى ندخل بالوحده وكيخرجوا لي عناوين اللي غنقدر انا نكتبهم في الطاق ديالي. ودابا غندوزو للطريقه الثالثه.
الطريقه الثالثه واللي هي زوينه وصراحه كتعجبني، والموقع اللي غنخدموا به دابا حتى هو زوين وكينفع، اللي هي غندخلوا اليوتيوب غنكتبوا الحاجه اللي كنبحثوا عليها. انا بديت معكم بكيكه، يعني نتوما غديروا المحتوى ديالكم، شوفوا العنوان اللي دايرين وغتكتبوا هذيك الحاجه اللي نتوما بغيتوا تقلبوا عليها. حنا قلنا كيكه، كنكتبوا كيكه، كنديروا بحث، كنتسناو كيخرجوا لينا كيكات، كنشوفوا الكيكه اللي فيها يعني لي في بزاف او شي قناه كيعجبوكم، يعني عندها داكشي زوين كيدخلوا عند الناس، يعني يا لي في يا المهم القناه اللي عجباتكم. مثلا حنا غنشوفوا هادي فيها مليون مثلا في، كندخلوا ليها. مني كندخلوا لهاد الكيكه بحال ما هكا كنتسناو، يعني شي كيكه عجبكم هذا الصوره المصغره ديالها، او المهم فيها لي في بزاف. دخلنا لهادي كنجيو كنديرو كوبي اللين، كنسخو الرابط ديال ديك القناه، نخرجوا من اليوتيوب كنمشيو لجوجل. مني كندخلوا لجوجل كنكتبوا واحد الموقع اللي سميتو غابيد، ها هو كيطلع لنا غابيد تاغ، كنديروا هاد غابيد تاغز كيخرج لينا هنا. كنجيو الاول كنوركو عليه، مني كنوركو كتخرج لينا هاد الواجهه، كنديروا هاد يوز تولز فور فري، كنوركو عليها، كنتسناو واحد شويه كتخرج لينا هاد الواجهه. دابا هاد الموقع كنخدموا به جوج الحوايج، الاولى اللي هي غنسخوا الرابط، والثانيه غنشوفوها من بعد. الاولى اللي هي هادي الرابط اللي كوبي اللي درنا لي كوبي في اليوتيوب، غنجيو هنا نديروا ليه كولي، ها هو تكولا، كنديروا سيرش، كنتسناو صافي، كنتسناو كيخرجوا لينا بحال ما هكا، كيخرجوا لينا كلمات اللي دايرهم هذيك القناه اللي عندها لي في بزاف، شنو دايره في الكلمات المفتاحيه ديالها. نتوما كتاخذوا مثلا، اما غديروا كوبي وتبداو تنقصوا الحاجه اللي ما عندكمش، مثلا هي دايره كيكه بالشكلاط، غتحيدوا هذيك الكلمات، غديروا كروه على الحاجه اللي فيها بالشكلاط، وتخليو اللي مثلا نتوما دايرين، مثلا انت دايرها بالليمون غتزيدي عاوتاني كلمات من دماغك. المهم هادو هما يعني الكلمات المفتاحيه اللي دايرهم هذيك القناه اللي ناجحه. المهم نتوما غتزيدوا من عندكم، وتقدروا ديروا حتى بالدارجه كيفاش نصاوب كيكه، يعني ديروا هذاك كيفاش، يعني اي كلمه غطيح للناس يديروها في الغوشيرش كتكتبوها نتوما هنا. هذه هي الطريقه. وغندوزو الحاجه الثانيه نقدروا نشوفوها في هاد غابيد تاغز. مثلا نرجعوا ندخلوا عاوتاني غابيد تاغز، كنديروا نكتبوا كيكه نيشان، كنكتبوا كيكه، كنديروا اوكي، هما كيخرجوا لينا كلمات نقدروا نديروهم حنا بوحد، هما بزاف، يعني نقدروا كيكه الخلاط، كيكه الشوكولا، كيكه المهم هادو تا هما نقدروا نهزوهم ونديروهم في الطاق وغينفعونا بزاف. هذا جهدي عليكم اخوتي، كنتمنى نكون فدتكم، واكيد فدتكم، والمعظم ما كانش عارف هاد السر فين كيكونوا الكلمات المفتاحيه او الكيوردز او الكلمات الدلاليه او لي تاغ اللي كنقدروا نديروهم في الطاق ديالنا من خلال استوديو اليوتيوب، باش الناس الا بحثوا على ديك الحاجه اللي حنا عندنا في المحتوى كتطلع لهم في البحث. المهم هذا هو الفيديو ديالنا اليوم، كنتمنى نكون فدتكم. ما تنساونيش بالاشتراك في القناه والضغط على زر لايك وتفعيل الجرس باش يوصلكم اي فيديو ان شاء الله غيلوحوه. تهلاو في راسكم، السلام عليكم، فيديو جديد ان شاء الله.